اليوم رحت للسوق فجبت لك يعني الشغلات اللي تحتاجينها بالبيت، يعني انت تضطرين، احنا القاع مالتنا كلها مرمر، رجليك تفطر. جبت لك هذا الزوج خبل ابو الورد، هذا تو تنازل للسوق ما ماشي. وجبت لك هذا ابو قلب الحب، دحق هذا بقلوب حب رومانسي، ذن الزوجين. او راح اجيب لك حذاء مال طلعه، باكر اروح اجيب لك شحاطه من طلعه. تحبين ام الكعب لو بوتين؟ ايش بيها يا ولي؟ فيديو بصفحة عمر شايفة؟ امان الله طلع الكوب اللي تشربين بيه. حتى ذوقك عارفه. آخ يا ربي، كمل كمل، أنا سامعتك. أي وبعد جبت لي ايش راح تجيب لي بعد؟ جبت لك دشاديش، والله ما ادري وين، لحظة. جبت لك دشداشه كودري لقطة ما تحرين بالصيف. اي والله نور مدريد، بس انت فاهمني، بس انت تحس بيا. نور مدريد 43 مليون عراقي ما دا يحس بيا، بس انت الوحيد دا تحس بيا. انتم ملاحظين انه يعني من عرفت لي اليوم ما بقى نعال بنفسي. كل النعل، كل الموديلات، كل الستايلات جاب لي اياها. جبت لك هذني مال هدوم، جبت لك ثلاثة زايدات، كل واحدة بها اربعة. لا لا، بس وحدة زايدة. أنا يعني تدري ما عندي ملابس، هي دشداشتين كدري صيفية ودشداشتين قديفة شتوية، أربعة لي كافي. يعني ذني رجعين؟ لا ذني خليهن إلك، تحتاجهن أنت. ما احتاج، انا اقط هدومي بالقاع. اشوفك شلون ارتب، ترى دحي انت اخذت واحد مرتب للنعال. نور دازة نعال بال group، تقول خلي يجيب لك من عنده. شوف ال group على السناب. هات. بس دحقي النظافة، دحقي الترتيب. انا رجال شوف ولا تعبج ولا احط كنتور. هاي شنو هاي يا ولد؟ هيك شنو هاي؟ ملابسي، هاي دشداشتي البارحة لبست. الشاحة. اي هاي بنطلون. شنو الشاقة؟ والخامة اجي اقوم ادور بالكنتور وادوخ من انا القط والبس واطلع. القط واطلع. زين على شنو العجائب تعاليق؟ ممكن سؤال وجيه يعني؟ يعني وين راح نعلق الملابس اذا ماكو كناتير؟ ها علقت بهن دشداشه القاط مالي. اي okay، اذا ماكو كناتير القاط علقته. يا ولا ادري تقول ماكو كناتير. عندي كنتور. وين تعلقن العلاليق اللي جبتن؟ وين تريد تعلقهن؟ على قبرك وين تريد تعلقهن؟ جبت لك كنتور مال جهاد. ابو مسفر ارحب. ترى مو ضروري الكنتور بالحياة، المهم عندك شو اسمه. باكر اروح اسس البيت، اجيب قراط للبيت. المهم انت عندي بالحياة، مو مهم الكنتور. المهم انت ويوميا تصب علي جايب لي زوج نعال. تدور قلبك. تدور ابد ما راح اخليك تمشين حافي ابد. والله ما تقصر، والله انك وافي ويعني شيخ الزلم. اي والله لا. تدور قلبك.